فيرد علينا هذا السلام. قولوا معي أيها الإخوة: السلام عليك يا رسول الله، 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 الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعليك يا رسول الله. ألف صلاة وسلام عليك يا رسول الله. أيها الإخوة، تعالوا لنغرد بالصلاة على رسول الله، ولنقل جميعا كما اعتدنا أن نقول في مثل هذه اللقاءات: صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله على أحمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على ناحي صلى الله عليه وسلم، صلى الله على العاقب صلى الله عليه وسلم، صلى الله على الحاشر صلى الله عليه وسلم، صلى الله على أبي القاسم صلى الله عليه وسلم، صلى الله على الطاهر صلى الله عليه وسلم، صلى الله على أبي الطاهر صلى الله عليه وسلم، صلى الله على الطيب صلى الله عليه وسلم، صلى الله على أبي الطيب صلى الله عليه وسلم، صلى الله على عبد الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله على أبي عبد الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله على السراج المنير صلى الله